الحلقة الخامسة بتبدأ ومصاصين الدماء واخدين فانيسا للزعيم بتاعهم وكلهم خايفين منها. وأول ما شافها الزعيم قال إنها ممكن توصله لديمتري اللي هو زعيم مصاصين دماء زيه علشان يخلص عليه. وطبعا هم عاملين لها كمامة زي الكلاب علشان لو عضتهم هيرجعوا بشر من جديد. وبعدها قرب منها الزعيم وسألها هي ايه بالظبط وقعد يشم فيها، وبعدها قال لها ان هو ممكن يعضها، وهي قالت له اتفضل بكل ثقة. فراح لاحس راسها وبعد كده قالت له طبعا انت عارف ان ده اخرك. راح مديها كوع وقال انه هيختبرها. ده ديمتري واخته وشكلهم بيعملوا مع بعض استغفر الله العظيم، والدكتور بيقولوا ان البنت فعلا في مخيم جوليوس وانها معاهم دلوقتي. وبيكونوا الناس اللي انقذتهم فانيسا في المستشفى مبسوطين جدا ان هم في مكان امن. ودخل عليهم اكسل وهو متضايق جدا منهم وبيقول لهم ان هم السبب في ضياع فانيسا، وخد علبة الاكل من البنت الصغيرة. وبعدها دخل على الدكتورة وقال لها انه لازم يخرج يدور على فانيسا. وبعدها راح يقفل محابس المية لان المية مش هتكفي الا الشرب بس ومش هتكفي الحمى. راح محمد قايل له الناس كده هتبقى ريحتها معفنة، فقال له احسن وين مش عاجبهم يمشوا. وقلب امها فانيسا في ايد جوليوس، وجوليوس عايز يدخلها خناقة مع حد من مصاصين الدماء. راحت واحدة منهم رفع ايديها انها تدخل قدامها وانها مش خايفة منها. بس المفاجأة بقى ان مصاصة الدماء دي طلعت سوزان صاحبتها وجارتها، واللي مرة ضربت لها صاحبها علشان ضربها. وجوليوس عارف كل الحكاية دي، وسوزان قالت لها في اللحظة دي انها عضت بنتها. واول ما فانيسا سمعت كده قامت علشان تطلع فيها القديم والجديد، بس في الاول اتضربت شوية وبعدها طلعت القديم والجديد، وفي الاخر عضتها من رقبتها ورجعت سوزان لبشرية من جديد وقالت لها في ودنها استعدي للهروب. وطلعوا يجروا الاتنين علشان يهربوا، وجوليوس بعت رجالته وراهم. وفانيسا سألت سوزان عن دايلين بنتها، وسوزان قالت لها اوعي تصدقي اي كلمة من اللي انا قلتها لك هناك، كل دي اشتغلات وكذب، انا ما قتلتهاش. وقالت لها كمان سيبيني هنا نستحق اللي يجرالي، وخدتها ومشوا لان هي كده كده الدليل بتاع بنتها. ودي شيماء، واللي مش عارف مين شيماء يروح يشوف الحلقة اللي فاتت وهو يعرف. المهم شيماء دخلت راقب بيت مصاصة الدماء وسرقت منها خريطة وخبتها ومشيت من نفس المكان، بس للاسف مصاصة الدماء سمعت صوتها وقامت ماسكاها من جوه الحيطة وزنقتها. وشيماء بتقول لها ارجوكي ما تقتلينيش. فقالت لها مصاصة الدماء انت بقى اللي كنتي بتتفرجي عليا دايما من الحيطة، انا عارفة ريحتك كويس. وشيماء هنا بتقول لها انا ممكن افيدك يا ست الكل. فقالت لها هو انا هعوز منك ايه انت يا حسرة، انا ممكن اعمل عليكي تجارب او ممكن اكلك لمصاصين الدماء. بس فجأة سرحت مصاصة الدماء دي وقالت لها امشي، وسابتها تمشي فعلا، بس على شرط انها ما تقولش لحد انها سابتها لا يفتكروها طيبة مثلا ولا حاجة. وبيكون اكسل مش واثق في الناس اللي دخلت المستشفى معاهم، وقال للأخرس يعرف له هم بيقولوا ايه لانه كده كده بيفهم في لغة الشفايف. فقالوا انهم عايزين يمشوا لان هم مش حاسين بالامان. ودخل عليهم اكسل وسألهم فعلا هما بيتكلموا في ايه، وقال لهم انه كمان مفيش اسرار في مكانه. وفي نفس اللحظه ندهت عليه الدكتور علشان يشوف الراجل اللي كانوا هما جايبينه متصاب ومقتول. وهنا الناس كلها عرفت ان كان في جريمه حصلت قبل دي، وعرفوا كمان ان فيهم قاتل. وحصل اختلافات بين اكسل والناس اللي دخلت المستشفى علشان بيخبوا عليه مواضيعهم، وواحده منهم سحبت سلاحه وهددوه سيطره على المكان هما والراجل اللي مراته قتلها اكسل. وحبسوا اكسل وكل اللي معاه في القفص اللي كانت فيه الدكتوره. ومش بس كده، كمان خدوا منهم الاكل والاسلحه. وهنا رئيسهم بيقول له احنا حبسناكم لمصلحتكم لغايه ما نعرف مين القاتل، ومن هنا نعرف ان الراجل الصيني ده خبيث ومش سهل. وبعد كده راح له جون يطبل له عشان كاره اكسل ويقول له تسلم ايدك يا باشا، ده انت عملت الصح. راح حبسه هو كمان، مش قلتلكم خبيث ومش سهل. وبعد ما اتحبسوا كلهم في القفص مع بعض قعدوا يتخانقوا على ان مين فيهم القاتل، وكل واحد يوجه للتاني الاتهام. تفتكروا مين اللي عامل كل الجرايم دي؟ خمنوا كده معايا وقولوا لي مين ممكن يكون القاتل واكتبوا لنا في الكومنتات. وهنا بتكون فانيسا وسوزان في طريقهم للهروب من الصرف الصحي بتاع المخيم، ووراهم جوليوس ورجالته. بس اول ما جريوا منهم ونزلوا تحت لاحظت فانيسا ان مصاصين الدماء في حاجة بتمنعهم انهم ينزلوا تحت، وقعدوا يمشوا تحت هي وسوزان لغايه ما جوليوس وعد واحد من رجالته بلحمه طازه لو جابها له. وفعلا نزل وراهم مصاص الدماء ومع واحد تاني يساعده. وبيكون الراجل الصيني رايح يبلغ الناس اللي في القفص قرارهم، واللي هو انهم هيرموهم كلهم بره المستشفى علشان مش واثقين فيهم. وقام اكسل وقال ان هو القاتل علشان ينقذ الباقي، ومحمد عمل زيه بالظبط علشان ينقذ الباقيين، وسام الاخرس بيتخانق معاه علشان قال كده. واكسل قال له في نفس اللحظه ديت انت مش مضطر تعمل كده،
بس محمد قعد يقول ادله على ان هو اللي قتل، والصيني صدقه. وسام قام بعدهم علشان يقول ان هو اللي قتل علشان ينقذ محمد، بس للاسف خلاص مفيش فايده، وخرجوا محمد من القفص. ومحمد قال لهم ما تقلقوش عليا، انا ربنا نجاني من الشارع مره وهقدر اعملها تاني. تفتكروا بقى محمد فعلا اللي قتل ولا لا؟ اكتبوا لنا في الكومنتات. المهم هنا شيماء وهي بتوري الخريطة اللي سرقتها من مصاصة الدماء لزميلها، وبيتفقوا على خطة للهروب من المكان اللي هم فيه تحت سيطرة مصاصين الدماء. وبتكون فانيسا ماشية تكمل محاولة الهروب هي وسوزان، وبيكون محمد خلاص خارج بره المستشفى، وزمايله في القفص زعلانين عليه جدا، وبيقولوا كمان انه مش ممكن يكون القاتل. وبيكون جوليوس قاعد مستني رجالته على احر من النار علشان يرجعوا له فانيسا. وبيكون محمد خلاص هيخرج من المستشفى، قال له الراجل الصيني انه عارف ان مش هو القاتل، بس هيخرجه علشان يخفف العدد اللي في المستشفى. وفعلا خرجه من غير اي سلاح يحمي بيه نفسه ولا حتى عصايه. وهنا فانيسا وسوزان مواصلين خطة الهروب، بس سوزان تعبت شوية من كتر المشي وقعدوا علشان يرتاحوا. وقعدت سوزان تحكي لفانيسا على اللي حصل لدايلين بعد موت فانيسا، وانها كانت خايفة جدا، وانها حكت لها ان هي شافت مامتها وهي بتموت وماتت ازاي. وقالت لها كمان انها دخلت دايلين شقتها وطلبت الشرطة، وانها كمان اتصلت بابوها، وابوها قال لها انه هيجي ياخدها، بس الشرطة وصلت الاول وخدت دايلين. وبعدها بصت لفانيسا وضحكت وقالت لها هو انت بقى اللي جوليوس بيحلم يوصل لها؟ وفجأة شافوا مصاص دماء قرب منهم وطلعوا يجروا. ودلوقتي بقى تروحوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب علشان تشوفوا الحلقة الجاية فانيسا هتقدر تهرب من مصاصين الدماء ولا لأ.